ألف مرحب لبرج الدلو. برج الدلو اللي سمعت في حدا قال لي إنه برج الدلو مش عاجبه العجب ولا الصيام في رجب، بس أنا ما صدقت. برج الدلو برج بيقولوا عنه شايف حاله، بس أنا عن تجربة هو مو شايف حاله، هو الناس ما عم تفهمه صح. هو شوي خجول، فهذا الخجل بيخلي الناس تفهمه بطريقة إنه هو شايف حاله أو مغرور، لأنه ما عم بيفوت بالأوساط تبعيتهم. فبرج الدلو بتمنى لكم قراءة، بتمنى لكم 3 أشهر حلوين رائعين مثلكم، لأنه يا جماعة قد ما قلت لكم عن طيبة برج الدلو ما حتصدقوا قديش هو يعني مباشر. هو اللي بده إياه بيقوله، بده يزعلك، بده يعصبك، هو ما عنده مشكلة، لازم يقول اللي في قلبه بناء على قناعاته، وأنا معه. يعني الصدق في كثير من الأحيان بيكون هو الحل للمشكلة، أحسن من المجاملات الكتيرة اللي ما إلها داعي ولا بتحل أي مشكلة. برج الدلو، برج الدلو بالفترة الماضية كنت تهتم بكل اللي حواليك إلا أنت. كان في غدر، كان في خيانة، بالشغل كان في غدر وكان في خيانة، وهي يعني ثلاثية، يعني في كان 3 أشخاص أنت واحد منهم، هدول الاثنين كانوا متفقين عليك في موضوع الشغل، لكن أنت انتصرت عليهم وخلصت من هاي المرحلة. لكن عندك خوف دائم لا مبرر له إنك أنت يصير معك مشاكل. الحمد لله الفترة الجاية خالية تماما من المشاكل، ويا رب يا رب إنه تزبط هاي القراءة على الكل، لأنها من أحلى القراءات اللي شفتها. يعني اللي كنت أسير الأحزان وكنت ما بعرف كتير متحمل من اللي حواليك، لا بلشت تهتم في حالك، في انت شو بدك، انت شو حابب، وهاي الشي كتير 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 حيغير الأمور من حواليك. دائما أنا بقولها يا جماعة إنه الأمور من حواليك متى بتتغير؟ لما أنت من جواتك بتتغير، لما أفكارك بتتغير اللي حواليك كله بتغير. إذا أنت كنت بتهتم باللي حواليك وهم ما بيستاهلوا، وكنت تضحي عشانهم وهم عم يحكوا عليك من وراك، هذا الاشي سبب لك ألم كبير. بالأخير توصلت الحمد لله، يعني إنه توصلت يا برج الدلو إنه تهتم في حالك شوي وتنسى التانيين. خليني أهتم في حالي، أنا شو بدي، أنا شو بحب، أنا شو بدي أحقق بالفترة الجاي. بنت برج الدلو عندها فرحة كبيرة، والشاب كمان، لكن البنت أكثر على الصعيد العاطفي. رح تحقق جميع أحلامها في شخص واحد. في شخص عم بيراقبها له فترة طويلة جدا، شخص شبه مثالي، هذا اللي مبين من الورق، ولذلك فهو بده حدا مثله، عشان هيك كان متخوف، بس هو بالفترة الجاي رح يتقرب منك يا برج الدلو. بس بدك تاخد الأمور تفكر فيها شوي وتفكر بحالك. هذا الشخص رح يكون بيشتغل في مجال ما بعرف أزياء، أو تاجر يعني ببيع أزياء، ما بعرف، أو designer، fashion designer، يعني شيء له علاقة بال design، حتى بال architecture ممكن يكون. المهم هو مصمم أو designer، ممكن يكون لجزء منكم يلي عم تسمعوني. بالأول رح يكون في صد من ناحيتك، لكن بالأخير رح تستوعبه، لأنه هو شخص مبين أنه مصمم يعني ما يعني ما حيخسر من الجولة الأولى، بده يحاول مرة واثنين وثلاث ليشربك إياها بالمعلقة. هو كتير بحبك هذا الشخص على فكرة، مش بس براقبك، هو كمان في حب وفي معرفة قديمة، بس انت ما بتعرفه مثل ما هو بيعرفك، لانه هو متابع اخبارك له فترة طويلة. فاللي مبين عندي انه عم بتابع اخبارك له فترة وبهتم بالموضوع، انت ولا على بالك، لانه انت شاغل امورك باللي حواليك، باخوانك. حلو الواحد يهتم باهله، حلو الواحد يهتم باصدقائه، لكن ما ننسى انفسنا يا جماعة. كمان انا يعني شو بحب وشو بدي اصير وشو بدي احقق، او يعني هاي الامور كلها تمام. رح تيجي عليك فترة يا برج الدلو ما بتعرف وين بدك تحط الفلوس. ما شاء الله ما شاء الله، يعني عندك وفرة مادية كبيرة جايتك من الطاقة الكونية، وأكنه في ما بعرف مثل بنك عم تصرف منه وما عم يخلص. ما بدي أحسدكم، ويا رب هاي القراءة تزبط على الأكثر. مع إنه برج الدلو ما بيهتم كتير بالمادة، بيهتم كتير بالأمور العاطفية، لكن ما بيبين عليه. هو من جوا بتأمل أو حلمه إنه يكون أسرة، حلمه إنه يكون علاقة يعني علاقة حلوة مع إنسان بحبه، والحب يكون متبادل، لكن ما بيبين أبدا برج الدلو هذا الإشي في شخصيته. فأنا بقول لك إنه أنت من الناس العادلين في حياتك، ومثل ما مر عليك كتير أمور سيئة رح تمر عليك أمور بتجنن بتعقد، فما تمل وما تيأس. الأمور حتبلش تتزبط من نص الشهر 8. هاي الفترة كلها رح تكون كتير حلوة. شهر 9 أو 10 احتمال يكون في زواج من نفس هذا الشخص، لأنه ما في شخصين، ما في عندي أكثر من شخص، عندي شخص واحد حيظهر في حياتك، هو حيكون الأول والأخير، وإنت ما حتنتبه له من البداية، حتفهم الموضوع غلط كالعادة ورح ما تهتم فيه، بس هو رح يكون مصر انه يكون هو الملاك تبعك اللي رح يحل لك كل مشاكلك، وفعلا هو قدها وقدود. هذا الشخص رح يكون عادل وما حيظلمك مثل ما كتير ما تعرضت ظلم في مع اشخاص تانيين في الشغل وفي العاطفة. لا، هو رح يعوضك عن كل اللي مر. وجود لك لبرج الدلو.